السلام عليكم. معكم مراد. غادي نبداو ان شاء الله هاد الحصه ديالنا في الالكترو تكنيك. غادي نحاولوا نهضروا على باش كيبداو كاع لي كور ديال الالكترو تكنيك اللي هو لو سيستيم تري فازي. شنو هو لو سيستيم تري فازي؟ لو سيستيم تري فازي هو واحد لو سيستيم تيكون عندنا كيتكون من 3 فاز. عندنا الفاز الاول، عندنا الفاز الثاني، وعندنا الفاز الثالث. يكون عندنا النوتر. فوالا. دونك عندنا هذا كيتسمى ان ريزو الكتريك. فوالا. كنرمزولو بهذا الرمز هذا اللي هو مثلا 220 380. هذا كيتسمى في لا نوسيون ديال الالكتروتكنيك طونسيون سامبل، وهذا كيتسمى لنا طونسيون كومبوزي. مزيان. باش غادي نفرقو بيناتهم، هذا كيتسمى لنا مثلا ال1 الفاز الاول، وهذا عندنا ال2 الفاز الثاني، وهذا ال3 الفاز الثالث، وهذا كيتسمى لنا لو نوتر. فاش تناخدو لا طونسيون ما بين الفاز الاول و لو نوتر كيتسمى لنا V1 طونسيون سامبل الاول، وعندنا لا طونسيون ما بين الفاز الثاني و النوتر كيتسمى لنا V2، وعندنا لا طونسيون الثالثه حتى هي كتسمى سامبل ما بين النوتر والفاز الثالث. انا غادي نركزكم على هاد الحاجه مهمه خصكم تعرفوها ديما فاش كناخذوا النوتر. لا طونسيون اونتر النوتر والفاز كتسمى طونسيون سامبل. فوالا. وهذا مثلا هذا قلنا هذا الفاز 1، هذا الفاز 2، هذا الفاز 3. مزيان. وعندنا لا طونسيون ما بين اونتر فاز كيتسمى لنا طونسيون كومبوزي. الا جيتو تشوفوا معايا مزيان، شوف لا فليش كيمشي كيبدا لنا من 2 كيسالينا بال1. دونك هذا كيتسمى لنا طونسيون 12، يعني 1 2، اللي هو V1 ناقص V2. فوالا. هذا تيتسمى لنا طونسيون 23، يعني V2 moins V3. وهذا كنرمزولو هكا كيتسمى طونسيون 31، يعني V3 moins V1. دائما صوم أجيبك. مزيان. دابا شنو هي V1 شنو هي V2 شنو كي كنديرو نكتبوها كي كتكتب ليكريتور ديالها. فوالا. هادشي كنتو شفتوها الا كنتو شفتو في الباك كنقولوا ان هذا كيتسمى دي طونسيون سينيسويدال. V1 و V2 و V3 كلهم دي طونسيون سينيسويدال. كي كتكتب لنا الطونسيون سينيسويدال كيتكتب لنا نورمالمون طونسيون سينيسويدال كيتكتب لنا على هذا الشكل. V هي V M في كوسينوس اوميغا تي زائد واحد ديفازاج. فوالا. بالنسبه للطونسيون الاولى، بالنسبه للطونسيون V1 كتكتب على هذا الشكل VM كوسينوس اوميغا تي. صافي. علاش؟ حيت هاد في كتكون كتساوي لنا زيرو، مكنكتبوهاش. فوالا. هادي كتبين لنا الديفازاج. هاد في ديما ديال الديفازاج. مزيان. ولكن فاش يكون عندنا حنايا ان سيستيم، نعقلوا عليها مزيان الله يخليكم، فاش يكون عندنا ان سيستيم تري فازي ايكيليبري كيكون عندنا V1 ديفازاج هو كناخذوه هو الريفيرونس، كيكون عندنا ديفازاج زيرو لان V1 كناخذوها هي الريفيرونس، و V2 كتساوي لنا VM في كوسينوس اوميغا تي موان 2 بي سير 3. و V3 كتساوي لنا VM في كوسينوس اوميغا تي بلس 2 بي سير 3. مفهوم؟ افيك
هاد VM هي la valeur efficace fois racine de. مزيان. إلا قلت لك أنا مثل ليا أنا هادو كي غدير تمثلهم؟ كتمثل لي هنا في ان. هذا الرمز هكا كتعني موان دو بي سيغ 3 لأن قلنا في 2 مديفازيا بارابور في ان بموان دو بي سيغ 3. نقول لكم واحد الحاجة، فاش كنديرو هذا كيتسمى إلا كانت غادا لنا لو سونس، إلا كان غادي لنا لو سونس بحال عقارب الساعة لأن المكانة كتمشي بحال هكا كتسمى كتكون نيجاتيف. ولا كانت كيمشي بعكس عقارب الساعة، علاش الساعة كتمشي هي هكا وهذا كيمشي هكا كيتسمى بوزيتيف. دونك هادي قلنا نيجاتيف يعني غتمشي لنا باتجاه ديال عقارب الساعة. يعني دونك في 2 كتديفازيا موان دو بي سيغ 3. هنا غنديرو في 2 وعندنا في 3 نديفازيا بارابور في 1 بليس دو بي سيغ 3. هاي اوكي. احنا دابا مثلت هاد لي فيكتور هاد في 1 و في 2 و في 3. دونك اول حاجه خصكم تفهموها، غادي ندير واحد ريزومي بسيط. اول حاجه خصكم تعرفوها في لو سيستيم في الالكتروتكنيك خصك تعرف شنو هما. كنقراو على لو سيستيم تريفازي ايكيليبري. فوالا شنو هو لو سيستيم تريفازي ايكيليبري؟ اول حاجه كنقولوا تريفازي يعني فيه 3 ديال لي فاز. الفاز الاول، الفاز الثاني والفاز الثالث. كنقولوا ايكيليبري يعني ان كتكون عندنا ما بين الفاز الثاني والفاز الاول موان دو بي سير 3، وما بين الفاز الثالث والفاز الاول بليس دو بي سير 3. فوالا لا ريبريزونطاسيون في سيستيم تريفازي ايكيليبري كتكون على هذا الشكل. الفيكتوريال ديالهم كنمثلوهم بحال هكا كيف ما عندنا هادو اللي رسمت اللي كتبت لكم هنايا كنمثلوهم الجبريكمون ولا كنمثلوا هاد لي فيكتوريال على هاد الشكل هذا. كنرسمو في ان ديالنا كنديرو موان دو بي سيغ 3 كنديرو هنا بليس دو بي سيغ 3. دونك هاد لابارتي الاولى ديال الالكتروتكنيك انا حاولت نهضر لكم نبدا لكم من الزيرو. بدينا غير ان سيستيم، بدينا غير بالاول هضرنا غير على لا طونسيون على سيستيم تريفازي ايكيليبري، وهضرنا على الطونسيون سامبل. مازال ما دخلت معكم في الطونسيون كومبوزي. اول حاجه كتبوا معايا هادشي كامل في ستيلو وعقلوا عليه باش المره الجايه ان شاء الله غادي ندخلوا في الطونسيون كومبوزي. ديك الساعه غادي نبقاو نخدموا الفي 1 والفي 2 والفي 3 عاوتاني غادي نشوفوا حاجه واحده اخرى. صافي. دونك كنتمنى هذا الفيديو ديالكم، هذا الفيديو اللي درت يعجبكم. ولا كان عندكم دي كومونتير ولا شي حاجه ما مفهوماش ولا هذا خليوها في لي كومونتير لتحت. وشكرا، كنشكركم على المتابعه.